السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله، معكم أختكم رويدة في قناتكم قناة ورتل القرآن ترتيلا. نكمل معكم سلسلة تعلم التلاوة برواية ورش عن نافع من طريق الأزرق من سورة البقرة نهاية الربع الثاني من الحزب الأول من آية 37 إلى آية 42 مع شرح الأحكام التجويدية وجميع أوجه وتحريرات الإمام ورش بعون الله وتوفيقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قل نفخم القاف ونتم ضمتها. لدينا هنا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف مد طبيعي، لكن تلاقى بعده لفظ في الكلمة التالية حرف ساكن سكونا أصليا صحيحا. إذا تلاقى حرفان ساكنان، الأول حرف مد، فالقاعدة تقول لنا يحذف حرف المد. إذا سنحذف هذه الألف، فلا نقول قلنا اهبطوا وهذا خطأ، والصواب قلنا أنتقل من فتحة النون إلى إسكان الهاء، حرف المد يسقط، وهمزة الوصل أيضا ساقطة في درج الكلام، ولو ابتدأت بها مكسورة. اهبطوا، لماذا؟ لأن ثالث حرف الفعل مكسور. اهبطوا. أفخم الطاء فهو أقوى الحروف، بعده واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي حركتين. منها نون ساكنة وبعدها الهاء فهو إظهار حقيقي. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح مد طبيعي. جميعا نقف على العين المتحركة بالفتحتين بمد عوض عن تنوين النصب، يلحق بالمد الطبيعي ويمد بمقدار حركتين. فإما نحقق الهمزة، نشد الميم بغنة أكمل ما تكون، بعدها ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي حركتين، وآتي به لأن ما بعده حرف متحرك. ياتينكم، أصل الكلمة يأتينكم. لدينا همز ساكن وقع فاء للكلمة، يقوم الإمام ورش بحذف هذا الهمز ويبدله بحرف مد مجانس لحركة الحرف الذي قبله، وما قبله الفتح إذا يناسبه الألف فتصبح ياتينكم. نشد النون بغنة أكمل ما تكون، نكم. نتم ضمة الكاف، نصبر على الميم وبعدها ميم أخرى متحركة، فالحكم إدغام مثلين مع غنة أكمل ما تكون. مني، أيضا نشد النون بغنة أكمل ما تكون. مني، يا ساكنة ما قبلها المكسور فهو مد طبيعي حركتين. هدى كلمة هدى هي من ذوات الياء وقفا، لأن هذه الألف تصبح عوضا عن تنوين النصب فتصبح من ذوات الياء. وللإمام ورش فيها وجهان، الفتح والتقليل، والفتح مقدم أداء، لكنها وصلا تسقط هذه الألف، فأنطق فقط التنوين مع الفاء فيصبح لدي حكم الإخفاء، وتسقط هذه الألف فلا فتح ولا تقليل فيها فتصبح هدى. فمن لدينا نون ساكنة وبعدها التاء فالحكم إخفاء مع غنة كاملة. أحقق مخرج التاء فمن وأقترب منه ولساني يكون حرا بين الفكين. تابيع، انتبه من الاختلاس فلا أقول تبع وإنما تابيع. هدايا أيضا هذه من ذوات الياء، للإمام ورش فيها التقليل بخلف، أي له الفتح والتقليل، والفتح مقدم أداء، فأقول هدايا ثم أعيد الآية هدايا د. نلاحظ كيفية نطق التقليل فلا أقول دي. كيف أميز التقليل عن الإمالة؟ أنطق التقليل وكأنه ابتسامة بسيطة فأقول هدى د، وأما الإمالة فتكون دي ولا إمالة لورش إلا بحرف واحد في المصحف. نحاول أن نفرق بين الفتح والتقليل والإمالة. فالفتح هدى، أفتح فمي فتحة كافية، لساني مستفل لأن الألف مرققة، والصوت يخرج للخارج دا. أما التقليل أقل منه بقليل فيصبح دا. وأما الإمالة
فأقل من التقليل أيضا بقليل د. وأما الياء فتصبح ياء صافية إي. هذه هي الأصوات التي يجب أن تكون ميزانا لقراءتي دائما. فلا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي حركتين. خوف واو ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. فنع تنوين وبعده حرف العين فالحكم إظهار. علي يا ساكنة ما قبلها اللام المفتوحة فهو حرف لين. عليهم نتم قصة الهاء. لدينا ميم ساكنة وبعدها الواو فالحكم إظهار شفوي، وأظهر ما تكون الميم عند الواو لاتحادهما بالمخرج. ولا مد طبيعي حركتين. هم وتم ضمة الهاء. لدينا ميم ساكنة وبعدها الياء فالحكم إظهار شفوي لا يحتاج إلى غنة. يحزنون نقف على النون بسكون عارض، عرض بسبب الوقف، ولو وصلنا لكانت يحزنون والذين. إذن وقفا يصبح سكون عارض وقبله حرف مد. إذا تولد لدي مد عارض للسكون وقفا يمد بمقدار 2 4 6 حركات لجميع القراء. نعيد قراءة الآية وناتي بوجه التقليل، فقد أتينا بالفتح الآن ناتي بالتقليل. وطبعا العارض للسكون يكون على 3 أوجه مع الفتح والتقليل فيكفينا إذا فيه وجه واحد وهو الإشباع. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين لدينا يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو مد طبيعي حركتين. كفروا نفخم الراء بعدها واو ساكنة فالمد طبيعي حركتين. وكذبوا أشد الذال، وانتبه أنه حرف لثوي، أضع لساني بين أسناني ولا أقول كذبوا وهذا خطأ. واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي حركتين. لدينا حرف مد وقبله همز فالمد بدل. له 3 أوجه للإمام ورش وهو القصر والتوسط والإشباع. بآية ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي حركتين. أيضا لدينا هنا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، والألف أصلا لا تأتي إلا ساكنة ولا يأتي ما قبلها إلا مفتوحا. بعدها همز في كلمتين، إذا انفصل حرف المد عن الهمز فهو مد جائز منفصل يمد بالإشباع للإمام ورش بمقدار 6 حركات. أولئك أيضا لدي حرف مد الألف وبعده همز في كلمة واحدة فالمد واجب متصل يمد بالإشباع 6 حركات، وسمي واجبا لأن جميع القراء اتفقوا على مده فوق الحركتين. وأما الجائز سمي جائزا لأنه يجوز قصره عند بعض القراء. أصحاب أرقق الهمزة وأخلصها من تفخيم الصاد فلا أقول أص لا أصحى. أيضا أرقق الحاء بعدها ألف وهو مد طبيعي. بن أنتقل من ضمة الباء إلى تشديد النون بغنة أكمل ما تكون. بنير طبعا هنا لدينا راء متطرفة مكسورة وقبلها ألف فهذه الألف تقلل قولا واحدا للإمام ورش. هم وتم ضمة الهاء نصبر على الميم بعدها حرف الفاء فالحكم إظهار شفوي وأظهر ما تكون الميم عند الفاء لقربهما من المخرج. فلا أقول هم فيها وهذه من الأخطاء الشائعة، انتبه أن لا أقرأه بالإخفاء. أظهر الميم وأظهر الفاء. هم فيها. لدينا يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو مد طبيعي. أيضا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح مد طبيعي آخر نوازن أزمنة المدود. أيضا هنا خاء مد طبيعي آخر. خالدون وقفا لدينا عارض للسكون تلاقى مع البدل، فعلى قصر البدل لنا 3 العارض، وعلى توسط البدل لنا توسط وإشباع العارض لأنه الأقوى. نعيد أقوى المدود لازم فما اتصل فعارض
فذو انفصال فبدل، إذن العارض أقوى من البدل. وعلى إشباع البدل ليس لدينا إلا إشباع العارض. نحن قرأنا على قصر البدل، والآن سنأتي بتوسط البدل مع توسط وإشباع العارض، ولنا التقليل قولا واحدا في ذات الراء. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار. نأتي الآن بإشباع العارض الأول الذي عرض لنا وقفا في كلمة النار. وقفنا على الراء الساكنة وقبلها حرف مد، إذن هنا لدي عارض للسكون، وباعتبار أننا نقرأ على موضع الوقف إذن أتينا مع أوجه العارض في كلمة النار مع كلمة بآياتنا، ثم نكمل الآية بشكل طبيعي. الآن نأتي على إشباع البدل مع إشباع العارض. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. يا بني لدينا يا ساكنة ما قبلها مكسور وبعدها همز في كلمتين، فالمد جائز منفصل يمد بمقدار 6 حركات. إسرائيل حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة، فالمد واجب متصل يمد بالإشباع. يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو مد بدل، وهو من الألفاظ المستثنى لورش يمد بمقدار حركتين فقط. إسرائيل اذكروا. همزة الوصل تسقط في درج الكلام، ولو ابتدأت بها أبتدأ بها مضمومة اذكروا، لأن ثالث حرف في الفعل مضموم. لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي حركتين. نعمتي التي، انتبه كثيرا لفتحة الياء، فمن الأخطاء الشائعة أن يقال نعمتي التي، وهذا خطأ. نعمتي التي، انتقل من فتحة الياء إلى تشديد اللام. لدينا يا ساكنة وبعدها همز في كلمتين، فالمد جائز منفصل يمد بالإشباع. أنعمت نون ساكنة وبعدها حرف العين فالحكم إظهار. لدينا ميم ساكنة ننتبه لإعطائها صفة البينية فهي من حروف لين عمر. أنعمت عليكم يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين نتم ضمة الكاف. لدينا ميم ساكنة وبعدها الواو فالحكم إظهار شفوي. وأوفوا واو ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. أيضا فو واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو حرف مد ولين يكون أطول من اللين بقليل. بعهدي لدينا يا ساكنة ما قبلها مكسور وبعدها همز في كلمتين فالمد جائز منفصل يمد بالإشباع. أوفي واو ساكنة ما قبلها مضموم وهذه الضمة هي همزة، إذن هو مد بدل للإمام ورش يمد بمقدار 2 4 6 حركات، ونحن أتينا به على وجه القصر وبقي لنا التوسط والإشباع فيه. أوفي بعهدكم، انتبه كثيرا لهذه الكلمة، مقدار كسرة فقط، فلا أقول أوفي بعهدكم رضي الله عنكم وأرضاكم، هذه فقط كسرة. أوفي بي حتى أتأكد أن قراءتي سليمة آتي بالحرف الأخير فقط مع الكسرة فأقول في فكسر في. من لم يتعلم القاعدة النورانية فليدخل لسلسلة دروس القاعدة النورانية وليستمع لها فستفيده كثيرا. من لديه لحن جلي أو خفي، من يزيد ببعض الحروف أو ينقص، فأنصحه بالقاعدة النورانية. فكسر في فقط زمن حركة، ولا أقول في أصبح مد. في بعهدكم نصبر على الها فهو حرف ضعيف نتم كسرة الدال.
ضمة الكاف نصبر على الميم وبعدها الواو فالحكم إظهار شفوي. وإياي ما الطبيعي حركتين، الياء مفتوحة انتبه لهذه الفتحة. فارهبون نصبر على الراء مع التفخيم همزة الوصل تسقط في درج الكلام. يتم ضمة الباء نقف على النون بسكون عارض ونعطي العارض للسكون حقه. الآن ناتي بتوسط البدل مع توسط وإشباع العارض ونقرأ الآية. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. الآن نأتي بإشباع البدل مع إشباع العارض. وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا أيضا لدينا بدل للإمام ورش يمد بثلاثة أوجه، القصر والتوسط والإشباع. سبحان الله، وكأن هذه الآيات هي تدريب لأوجه البدل مع العارض والتحريرات. وآمنوا نتم كسرة الميم ضمة النون بعدها واو ساكن في المد الطبيعي حركتين. بما أنزلت ألف ساكنة وبعدها الهمز، المد جائز منفصل يمد بالإشباع. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الزاي فالحكم إخفاء مع غنة كاملة. أنز أحقق مخرج الزاي فهذا ز وليس ذا. أنزلت مصدقا نفخم الصاد أشد الدال. نفخم القاف أيضا لدينا تنوين وبعده حرف اللام فالحكم إدغام كامل بلا غنة. لما ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. معكم وميم ساكنة وبعدها الواو فالحكم إظهار شفوي. ولا مد طبيعي حركتين. تكو أيضا مد طبيعي آخر. نوء واو ساكنة وبعدها همز كان مدا طبيعيا لكن وجد السبب بعده وهو الهمز، إذا تحول من مد طبيعي إلى مد جائز منفصل يمد بالإشباع. أول كافر به لدينا تنوين وبعده الباء فالحكم إقلاب نقلب التنوين ميما ساكنة عند الباء مع غنة كاملة. كافر به لو وقفت على الهاء أقف بالإسكان ولو وصلت به لأصبح لدي صلة صغرى تمد بمقدار حركتين. ولا مد طبيعي حركتين. تشتروا نفخم الراء وبعدها واو ساكنة فهو مد طبيعي. بآياتي أيضا بدل للإمام ورش. يا ألف ساكنة من قبلها مفتوح مد طبيعي. تي أيضا مد طبيعي آخر. ثمنا تنوين بعده القاف فالحكم إخفاء مع غنة كاملة مفخمة. لماذا مفخمة؟ لأن الحرف الذي بعد التنوين حرف مفخم. ثمنا قليلا تنوين بعده الواو فالحكم إدغام مع غنة أكمل ما تكون مرققة لأن الحرف الذي بعد التنوين حرف الواو. وإياي انتبه كثيرا لهذه الكلمة. أشد الياء وأعطي بعدها المد الطبيعي. أفتح الياء الثانية. فاتقون نقف بالمد العارض للسكون وناتي بتحريرات البدل مع العارض. نقرأ الآية من البداية. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وإياي فاتقون وإياي فاتقون. الآن نأتي بتوسط البدل مع التوسط وإشباع العارض. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وإياي فاتقون. الآن إشباع البدل مع إشباع العارض. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. نصبر على اللام الساكنة هنا، نتم كسرة الباء. تلبسوا، لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي، لكن تلاقى بعده لفظا اللام الساكنة القمرية في كلمة الحق. إذا ماذا يحدث لهذه الواو؟ تسقط بسبب التقاء الساكنين، حرف المد واللام القمرية تلاقيا لفظا لا رسما، إذا يسقط حرف المد، فأنتقل من ضمة السين إلى إسكان اللام. سل سل. ولا تلبسوا الحق، أشد القاف وتم كسرة الباء وأصبر على اللام القمرية، أعطيها زمن البينية من حروف لين عمر، أقول بالباء، أرقق الباء وأعطي المد الطبيعي بعدها حقه بالباء طيلي، وتم كسرة الطاء وأعطيها أقل درجات التفخيم وكسرة اللام أيضا. وتكتم، أعطي الكاف الهمس فهو من حروف سكت فحثه شخص. أشد، أترك باقي النفس الموجود بفمي للخروج. تك تومو، وتم ضمة التاء والميم بعدها واو ساكنة، فالمد طبيعي حركتين، لكن تلاقى أيضا بعده لفظا اللام الساكنة. تكتم الحق، إذا ماذا يحدث لهذه الواو؟ تسقط بسبب التقاء الساكنين. وأنتم، لدينا نون ساكن وبعدها التاء، فالحكم إخفاء مع غنة كاملة مرققة. وأنتم تا، ميم ساكنة وبعدها التاء، فالحكم إظهار شفوي بدون غنة. وقفنا على النون بسكون عارض وأعطينا المد العارض للسكون حقه. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. يا سكنة ما قبلها مكسور فهو مد طبيعي. أنتقل من ضمة الميم إلى تجديد الصا، حرف المد يسقط بسبب التقاء الساكنين. الصلاة. غلظ ورش كل لام مفتوحة وقبلها حرف الصاد فنقرأها الصلاة الله. وعرض لساني من الأمام وأرفع أقصاه من الخلف. الصلاة. وآتوا، حرف مد وقبله همز، كل همز ممدود فهو بدل للإمام ورش يمد بمقدار 2 4 6 حركات. وآتوا أنتقل من ضمة التاء إلى تجديد الزاي، انتبه كثيرا لالتقاء الساكنين، فإذا كان الساكن الأول حرف مد يسقط حرف المد. الزكاة. هنا الألف الصغيرة الخنجرية موجودة بعد الكاف. الزكاة، نلاحظ أن الألف بعد الكاف وليست بعد الواو، فلو كانت بعد الواو لقرأناها الزكوات، ولكنها بعد الكاف، إذا نقول الزكاة وهذه الواو لا تنطق. واركعوا، همزة الوصل تسقط في درج الكلام، ولو ابتدأت بها أقول اركعوا. نفخم الراء، نتم ضمة العين بعدها واو ساكنة فهو مد طبيعي لا يوجد بعده حرف ساكن، إذا ننطق المد الطبيعي بمقدار حركتين. أنتقل من فتحة العين إلى تجديد الراء، لا أقول لا، مع الراء، فخم الراء بعدها ألف فهو مد طبيعي. كيعين. وقفنا على نون بسكون عارض وقبلها حرف مد فهو مد عارض للسكون 2 4 6 حركات. انتبه لتحريراته مع البدل. قرأنا الآية على قصر البدل والآن نكملها على التوسط.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين الآن نأتي بإشباع البدل مع إشباع العارض. وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بلغنا الله وإياكم رمضان وأنتم بأحسن حال. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. لا تنسونا من دعمكم ودعواتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.